جفاف نهر دجلة يليه انحسار نهر الفرات جراء التغيرات المناخية والارتفاع القياسي في درجات الحرارة. شبح العطش يهدد حياة العرب، و12 دولة عربية تعيش تحت خط الفقر المائي، بعضهم على شفير الموت. فأزمة المياه تعصف بالعرب من كل حدب وصوب، والاقتصاد العربي لن يسلم منها، في حين أن 3% فقط من مياه كوكبنا صالحة للشرب. ولأن 785 مليون شخص حول العالم يعاني من الشح المائي، اتجهت الدول العربية إلى مجال تحلية مياه البحر، الورقة الرابحة وآخر حل للبشرية في العيش على هذا الكوكب. إذ إن دول الخليج ولوحدها أنفقت ما يعادل 33 مليار يورو في السنوات القليلة الماضية. فإلى أي حد وصلت معاناة الدول العربية مع أزمة المياه؟ وهل نجحت حقا تقنية تحلية مياه البحر في إنقاذ العرب من تهديد الموت عطشا؟ هذا ما سنتعرف عليه، لذلك لا تنسى الاشتراك بالقناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائك. أزمة المياه وشبح العطش. ندرة المياه الصالحة للشرب مع استمرار أزمة المناخ الحالية وارتفاع درجات الحرارة بشكل قياسي هي 3 عوامل أساسية في تشكل ظاهرة شح المياه وازدياد خطر العطش العالمي. ويبدو ذلك جليا فيما نشاهده مؤخرا من انتشار مروع لظاهرة الجفاف. ففي شهر يونيو الفائت شهد العالم على ظهور مدينة زاخيكو التاريخية، وذلك بعد الجفاف الذي ضرب نهر دجلة، إضافة إلى انكشاف المدينة الأثرية في ريف الرقة بعدما انحسر نهر الفرات. وبالطبع تسري هذه الظاهرة أيضا على الينابيع وعيون المياه العذبة، فيما تحتويه من مياه سطحية أو جوفية. صار العرب أمام واقع خسارة مصادره المائية، إذ يوضح تقرير لوكالة ناسا الأمريكية أن الجفاف الذي بدأ في عام 1998 في منطقة شرق البحر الأبيض المتوسط قد يكون الأسوأ خلال القرون ال9 الماضية. كما وتشير الأمم المتحدة في تقاريرها إلى أنه من أصل 17 دولة عربية على شفير الفقر المائي، هناك 12 دولة تعاني تحت خط الفقر المائي، إذ تعد الأردن مثلا ثاني أفقر دولة في العالم من ناحية المخزون المائي، على الرغم من أن المياه العذبة تشكل أكثر من 50% من مصادر الماء الصالح للشرب ل60% من الدول العربية. يشير التقرير العربي الموحد لعام 2020 أن عدة دول من الخليج العربي كاليمن وفلسطين والأردن، بالاشتراك مع عرب شمال أفريقيا كليبيا وتونس والجزائر، تعتبر من الأكثر الدول جفافاً. وفي بحثها عن الموضوع كشفت منظمة اليونيسيف عن الأسباب الرئيسية للجفاف المستفحل في المنطقة العربية، حيث أنها أوعزت أن المتسبب الأول في استنزاف المياه الجوفية هي الزراعة والتوسع في الأراضي المروية، بما أن قطاع الزراعة عربيا يشكل أكثر من 80% من نسبة استخدام المياه، في الوقت الذي تمثل فيه الزراعة على مستوى العالم 70% فقط. ومن المرجح أن تكبد ندرة المياه العرب خسائر اقتصادية قد تصل ل14% بحلول عام 2050 بحسب تقديرات البنك الدولي. لذلك وفيما سبق ذكره كان لابد للحكومات العربية من المراهنة على حل سريع وفعال قبل تضخم الأزمة. رهان ناجح. لم يكن للعرب خيار أفضل وحل أنجع من التوجه إلى تحلية مياه البحر، والتي بالمناسبة لا تعتبر بالتكنولوجيا الحديثة في حقيقة الأمر، إذ يعود تاريخها إلى القرن ال19. ففي عام 1869 شهد العالم على كتابة التاريخ بافتتاح بريطانيا لأول محطة في العالم لتحلية مياه البحر، قبل أن تنتشر ثقافة تحلية المياه إلى بقية الدول، معتمدة فيها على تقنية التقطير متعدد المراحل، من خلال تبخير مياه البحر المالحة وإعادة تكثيفها للحصول على المياه العذبة. لكن مع عابها كانت الطاقة الكبيرة المستهلكة، مما دفع 65% من منشآت تحلية المياه حول العالم إلى الاعتماد على تقنية التناضح العكسي لرخص تكلفتها، والتي ترتكز في منهجها على تمرير الماء المالح بضغط محدد
في أغشية تسمح فقط بمرور جزيئات الماء من خلالها. بذلك لم يكن من الغريب إقبال العرب الشديد على مجال التحلية والاستثمار فيه بمبالغ طائلة، خاصة وأن الدول الخليجية لوحدها أنفقت بين عامي 2000 و 2019 نحو 33 مليار يورو من أجل إنشاء 550 محطة لتحلية مياه البحر، مستفيدة من قدرتها الطاقية الكبيرة نظرا لمخزونها النفطي الهائل. إلا أنه ورغم ذلك فقد سجلت السعودية رقما قياسيا في توفير الطاقة المستهلكة، حيث أنها تمكنت من تقليل الاستهلاك إلى 2.27 كيلووات في الساعة لكل متر مكعب من المياه المحلات، مقارنة بمحطات تحلية أخرى تستهلك ما بين 40 و90 كيلووات في الساعة من أجل الحصول على نفس الكمية. ولعل هذا ما ساهم في ريادة العرب لمجال تحلية المياه، إذ أن الدول العربية تنتج لوحدها قرابة 50% من الإنتاج العالمي للمياه المحلات، بما أن السعودية مثلا تستحوذ على الصدارة العالمية في هذا المجال بواقع 22%. برأيك هل تنقذ تكنولوجيا تحلية مياه البحر العالم من خطر شح المياه الصالحة للشرب؟ أخبرنا أيضا في قسم التعليقات عن التكنولوجيات الأخرى التي ترغب في سماع قصتها.